في اعلامي معروف جدا في قناه شهيره طلع كتب بوست عن اهميه المركز الثالث، وقال انه ملوش مركز، ملوش اي لازمه، ولكن ايه يا فوزيه بتعيطي ليه يا فوزيه؟ ايه بقى الفكره؟ ان انت دلوقتي في عصر برضو السوشيال ميديا. لا، هو لحق البوست بعد ثواني واضاف مونديال الانديه. طب ليه عملنا كده؟ الاجابه بسيطه جدا، عشان خاف من لجان وغضب جماهير نادي معين. كدبه هتاكلي بالسبسب واحط وشك في النار. فانت لما تطلع وتكتب بوست وتاخد كده حبوب الشجاعه وتكتب بوست، خليك شجاع للاخر، خلي موقفك ثابت للاخر، ما ترجعش تعدل. ما الناس خلاص خدت سكرينات وشافت وعملت وعرفت انك انت عدلت وغيره. انتي فله قشطه. طب ما نفس الاعلامي ده عنده اتهامات وتحقيقات في واقعة الحكم محمد عادل وغيرها وغيرها. جمهور الزمالك ما بينساش ومش هينسى يعني. يا نصر اضحك يالا. وكل اللي بيحاول يعمل كده على حساب جماهير الزمالك، لا الحمد لله احنا عارفين كويس قوي، او جماهير الزمالك عارفه كويس قوي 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 مين معاها ومين عليها او مين ضدها. انتوا ناس وسخه. يعني عايزه اقول لكم نادي الزمالك بيمر بازمات، يعني بعيد بقى عن موضوع كمان الارض. في اعلاميين يا جماعه بيطلعوا يبكوا وتلاقي على القنوات كلام بالنسبه لي غريب جدا. احنا يبكوا بدل الدموع دم كده زي ما بنقول بلغتنا يعني. يخرب بيتك جسمي شال منها اللي عليها جامد يا سعاد. يقول لك ايه؟ الكره المصريه بتنهار. طب ليه بتنهار؟ عشان في نادي معين اتعادل عادي في الدوري، عادي اتعادل، خسر، يا لا ده موضوع ده.